السلام عليكم إخواني أخواتي متابعينا الكرام. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد ومعلومة جديدة. اليوم غنقدموا لكم كما العادة ان ميديكامون دواء جديد ومعلومة جديدة إن شاء الله. نظرا لهذه الأجواء وهذه المنزلة ديال البرد غنقدموا لكم أحد الأدوية المستعملة بكثرة في هذه الفترة واللي كيحتاجوها الناس بالنسبة لهذه الفترة ديال البرد. محبينا ما تنسوناش بالبارتاج ديال الفيديو والاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا. خليوكم معنا باش نتعرفوا على هذا الدواء جميع. اخواني اخواتي متابعينا الكرام، تنقدم لكم اليوم دوسيفوكس سيرو او كومبريمي. هذا الكومبريمي هذا شتو دوسيفوكس مال دو غورج، الام الحنجره والتهاب ديالها، وهذا تيليق كذلك البحة الى مشى الصوت، تيعالج هذا المشكل ديال الصوت. هذا دي باستي كومبريمي تيتخادو حتى 4 الخطرات في النهار. ومعنا كذلك السيرو، هانتوما تشوفوا لي باستي دايرين. هذا دوسيفوكس مال دو غوش، هذا الالام الحنجره. وعندنا السيرو للكحبه، غالبا تيخدم الكحبه العامره حيت تيخرج دوك الافرازات اللي تيكونوا معمرين القصبة الهوائية والقصبة التنفسية. الشعاب ديال التنفس تيخوي لينا الصدر ديالنا بشكل رائع، ونظرا للمكونات الطبيعية ديالو. هذا سيرو طبيعي، المكونات ديالو التركيبة ديالو هي مستخلصات، يعني من تركيبة مستخلص من صمغ النحل والأعشاب ديال الزعتر والأرز الأوروبي، وكذلك أعشاب أخرى من الخبازة البرية. هذه أعشاب المكونة لهذا السيرو هذا وهاد لي كومبريمي. تستعمل هاد الدواعي، الاستعمال ديال دوسيفوكس هي التهاب الحنجرة، السعال والبحة والتراكمات البلغوم في المجاري التنفسية. يعني تيخوي لنا الصدر وتيعالج لنا الالتهاب الحنجرة والكحة كما كانت ناشفة ولا عامرة، وكذلك البحة الصوت. هذا من دواعي الاستعمال. هذا تنصح به للكبار ملعقة 3 مرات إلى 4 مرات في اليوم، والصغار ملعقتين إلى 4 مرات في اليوم، ملعقة صغيرة، والكبار ملعقة كبيرة. بالنسبة لاحتياط الاستعمال، هذا ما تنصحش به الأشخاص اللي عندهم حساسية من خلية النحل، أحد مكونات النحل، يعني من خلية النحل، وكذلك عند الحامل والمرضع والطفل الصغير أقل من 2 سنين قد يحتوي. وكذلك عندنا الواحد هو اللي يلتزم بالجرعات المستعملة ديالو. وتيبقى الدوسيفوكس فعال في مشاكل الكحة ومشاكل الجهاز التنفسي، ملي تكون الكحة عامرة أو السعال حاد. وغنتعرفوا على الأثمنة ديالو. عندنا القرعة الكبيرة تدير 69 درهم، وعندنا الصغيرة كدير 49 درهم، ودوسيفوكس باستي تيدير 39 درهم. هذا فانيد كيتمص مشاكل الحنجرة والصوت. هكا تتعرفوا على دوسيفوكس كسيرو فعال ومجرب وتيشكر الناس وتستعمل في هذه الايامات البرد بزاف. وتنكون وصلنا لنهاية الفيديو. اخواني اخواتي ما تنسوناش ببارطاج الفيديو والضغط على الزر الاحمر، وكذلك تفعيل زر الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا. الى فيديو اخر، ونترككم في امان الله والسلام عليكم.